ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما ولا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا غادي نديرو إن شاء الله دابا الجزء الثاني اللي هو لوا دو لا طونسيون إلكتريك اللي غادي نشوفو فيه لوا داتيفيتي دو طونسيون. إذا شفنا المرة الفايتة لوا دو نود، ودابا غادي نشوفو لوا دو داتيفيتي دو طونسيون. إذا غادي نبداو لا لوا دو لا طونسيون إلكتريك، كذلك حتى هنا غادي يعني كاينين دو سيركوي اون سيري اي سيركوي اون ديريفاسيون، وغادي نديروهم بجوج بهم حتى هما في هاد الدرس ان شاء الله. Alors la loi tension électrique dans un circuit en série. Alors هنايا ركزوا لي مزيان على اون سيري اون ديريفاسيون، لان كاين بحال مثلا في الجزء الاول اللي كان في لانتونسيتي، مي كتكون اون سيري لانتونسيتي نو شونج با، مي كتكون اون ديريفاسيون الوغ تماني كتطبق عليها لا لوا دو نود. مي كتكون اون ديريفاسيون اي تساوي اي 1 اي 2 بلس اي 2 بلس اي 3، مي كتكون اون سيري اي 1 تساوي اي 2 ايكالا اي 3، سي لا ميم فالور. هنايا دابا لانتونسيتي غادي نشوفو العكس، انا ملي كيكون عندي اون سيري غادي نشوفوها دابا كيفاش غادي تكون. الوغ هنا ملي كتكون اون سيري كنطبقوا عليها واحد القانون كتسمى لوا داتيفيتي دي طونسيون اللي هو غادي نشوفوه دابا. Alors ناخدو par exemple un expérience. On mesure la tension électrique aux bornes du différent dipôles dans un circuit en série. Donc عندي هنايا un circuit en série. هنا شنو غادي نميزوري؟ on mesurer la tension ماشي l'intensité. alors la tension باش نحسبوها شنو كنستعملو؟ سي لو فولتمتر. دونك غادي نبداو الاول نحسبو لا طونسيون في لا جينيراتور. اذا غادي نديرو باش نحسب لا طونسيون اللي كتكون هنايا في لا جينيراتور، دونك غادي نستعمل الفولتمتر اون باراليل معاه، غادي يعطي لي واحد القيمه. اذا هذا حسبناه جبرنا واحد لا طونسيون U est égal à 4,5 فولت. دابا نمشي عند لا لامب 2. اذا هنا عندي واحد لا لامب 1 ولا لامب 2 مختلفين، وكل واحد و لا طونسيون ديالو لانتونسيتي ديالو، يعني ولا ديال كتجبروا القدره ديالو. المهم كتجبروا القدره ديال المصباح، مثلا كتجبروا واحد المصباح فيه 70 واط، واحد فيه مثلا 100 واط، 50 واط، 12 واط، هادوك كيكونوا مختلفين. غادي نديرو هنايا جوج مصابيح كيكونوا مختلفين. اذا غادي نحسب هنا ولا نمشيو عند هذا، غادي نحسبو هنايا لا طونسيون في هاد المصباح في هاد لا لامب، غادي نحصلو على واحد يو 1 تيغالا 2 فولت. اذا هنايا لاحظنا هنا كاين اختلاف، هنا عندي اون سيري كاين هنا اختلاف. هنا في الجينيراتور جبرت 4.5 فولت، هنا 2 فولت. دونك نمشيو لا لامب نيميرو 2، غادي نديرو فولتمتر مع لا لامب نيميرو 2، غادي نحصلو على U 2 est égal à 2,5 فولت. اذا شنو كنلاحظو هنايا؟ وإلا جيت جمعت هاد U1 plus U2، دونك 2 plus 2,5 est égal à 4,5. دونك هنا U est égal à U1 plus U2. إذا ملي كتكون عندي هنايا ان سيركوي اون سيري كتطبق عليها واحد القانون كيتسمى لوا داتيفيتي دي طونسيون، اللي هو هذا، ان لا طونسيون اللي كتكون ما بين مربطي ديال جينيراتور اللي هو عندي هنا، او عندي هنا جينيراتور، كيساوي لا طونسيون المجموع ديال لا طونسيون اللي كيكون في جميع اجهزه اللي كتكون في الدار. مثلا ولا كان عندي هنايا شي محرك اخر كنزيد كندير او تيغالا او 1 بلس او 2 بلس او 3، ولكن كيكون اون سيري ماشي اون ديريفاسيون. اون ديريفاسيون غادي نشوفو كيفاش غادي تكون. اذا
ناخدو هاد اوبسيرفاسيون اللي درنا دابا. قلنا ان U عطات لي 4,5 U1 est égal à 2 U2 est égal à 2,5. إذا استنتجنا أن U est égal à U1 plus U2. إذا هذا القانون كيتسمى سو لوا داتيفيتي دي طونسيون. إذا شنو كيقول هاد لوا دي داتيفيتي دي طونسيون؟ دون ان سيركوي اون سيري. إذا هاد اون سيري مهمة بزاف. اون سيري ماشي اون ديريفاسيون، اون سيري. La tension aux bornes de générateur est égale la somme des tensions aux bornes de chacun du dipôle. إذا la tension اللي كتكون ما بين la générateur كتساوي la somme de la tension اللي كيكونوا في لا ديبول كاملين، سواء لو ديبول بغا يكون مصباح، محرك، اي جهاز بغا يكون في الدار، ولكن كيكون اون سيري. دابا نفوتو المرحله الثانيه دا ان سيركوي اون ديريفاسيون. ناخدو ان اكسبيريونس. alors on mesure la tension électrique aux bornes différentes dipôles dans un circuit en dérivation. alors ملي كنقولو en dérivation كيكون هما هادو. اذا عندي هنا un générateur، la lampe L1 L2 par exemple، deux lampes كيكونوا différentes. alors هنايا علاش هذا c'est une en dérivation؟ باسكو عندي هنا un node. دونك عندي هنا un node، عندي une fille فيه un point فيها 3 filles، دونك هذه c'est une en dérivation. غادي نمشيو نحسبو la tension de chaque circuit. دونك غادي نبديو في هاد ديال الجينيراتور، وغادي نحسبوه في هاد لو ديبول ديال لا لامب L1، ونحسبو لا طونسيون دو لا لامب L2، وغادي نشوفو على شنو هما النتائج اللي غادي نحصلو منهم. اذا باش غادي نحسب خصني نستعمل الفولت متر. اذا غادي نستعمل الفولت متر اون ديريفاسيون. الفولت متر شنو هو؟ كيحسب لي لا طونسيون ما بين مربطي. ملي كنمشي نربطو، بغيت نحسب انا هنا غادي نربطو ما بين هاد جوج مرابط، بغيت نحسبو هنا نربط ما بين هاد جوج مرابط. يعني هو كيحسب لك التوتر اللي بغيت تحسبو، تمشي تربطو ما بين، دير هذاك الجهاز ديرو في الوسط. اذا غادي نحسب ديال الجينيراتور اللي هنا، غادي ندير الفولت متر. اذا غادي تعطي لي قيمه U تيغال 4,5 فولت. نمشي عند الثاني، غادي ندير هنايا واحد الفولت متر V1، دونك U1 غادي تعطي لي 4,5 فولت. نمشي عند هذا، ندير هنايا واحد الفولت متر 2، اذا غادي تعطي لي قيمه U2 تعطي لي 4,5 فولت. اذا شنو كتلاحظوا هنا؟ ان لا فالور دو لا طونسيون نو شونج با، ايغال كونستانت. اذا هنا 4,5 4,5 4,5. اذا ملي كيكون عندي هنايا غادي تكون U1 U تيغالا U1 تيغالا U2. دونك هنا دائما ملي كتكون عندي اون لا سيركوي اون ديريفاسيون، alors la tension هنايا بالنسبة لا طونسيون نو شونج با، كتبقى لا ميم طونسيون. العكس ديال لانتونسيتي. لانتونسيتي قلنا ملي كيكون عندي اون سيري نو شونج با، ملي كيكون عندي اون ديريفاسيون كنطبق عليه لا لوا دو نود. اما في لا طونسيون العكس ديال لانتونسيتي، ملي كيكون اون سيري كنطبق عليه لوا داتيفيتي دو طونسيون، يعني كنجمع كنقول U تيغالا U1 plus U2 plus U3. ملي كيكون اون ديريفاسيون alors U est égal à U1 est égal à U2 est égal à U3. وإذا كانت عندي شي حاجة أخرى لهنا، هادو كاملين هكا كيمشي. إذا هادشي اللي غادي نديرو هنايا في هاد لوبسيرفاسيون هو اللي قلنا قبيلات. دونك تلاقينا U est égal à U1 plus est égal à U2 est égal à 4,5 volts. Alors la tension aux bornes des dipôles branchés en dérivation avec un générateur est la même, elle est égale la tension entre les bornes du générateur. إذا ما كيتغيرش، كيبقى هو نفسه. ناخدو دابا association دي بيل. غادي ناخدو مثلا واحد التجربه هنا، ناخدو واحد المصباح كيخدم ب 4.5 فولت.
غادي ندير واحد الحجرة صغيرة، مثلا الحجرة ديال التيليكوموند فيها 1.5 فولت، نركبها هنا. عطالي واحد الإضاءة ولكن الإضاءة ضعيفة. دونك هنا من ركبت غير ان بيل، عطالي ان بيل. ملي كنركب ان بيل ان فيه 1.5 فولت، عطالي واحد لا لوميير إلي تري فيبل. نزيد دابا واحد لا لومب، واحد لو بيل اخر، غادي نزيد معاه واحد اون بيل. اذا هنا شنو، لاحظوا معايا هاد لا لومب، مي غادي نزيد اون بيل بحالها 1.5 فولت، تزادت لي الاضاءه واحد شويه ولكن عاد باقي لي الي فيبل. دونك هنايا لو بيل 2 لا لوميير الي فيبل، يعني هاد لا لوميير تزادت على الاولى ولكن بقات لي عاد ضعيفه. نمشي نزيد واحد لو بيل اخر. اذا من زدت لا بيل اخر، لاحظوا معايا لا لامب كيفاش كتغير. اذا غادي نزيد هنا لا لامب، هنا عطات لي واحد لا لوميير مزيانه. اذا هادي عطات لي لو بيل، من زدت لو بيل 3 لا لوميير الي نورمال. دابا عطات لي واحد لانتونسي، واحد لا لوميير عاديه. اذا هادو الا كتلاحظوا كاينين بعض لامبول، ولا كاينين بعض لامبولات اللي كيديو الحجاري، كتركب فيهم 3 د الحجاري باش انه يعطيك اضاءه شويه مزيانه. ولا مثلا التليكوموند اش كتركب فيه 2 حجاري، يعني 2 بيل، باش انه يقدر يقوم لك هذيك، يعطيك واحد لا لوميير ولا يعطيك واحد لانتونسيتي تكون مزيانه. اذا دابا غادي نمشيو نشوف لانتونسيون ولا لا طونسيون ما بين هاد لو بيل 3 دو بيل، شحال غادي تكون لا طونسيون ديالها. اذا باش نعرف لا طونسيون ديال هاد لو بيل هنا غادي نستعمل فولت متر. اذا غادي ندير الفولت متر بحال على هاد الشكل، غادي يكون اون ديريفاسيون. غادي نشوف القيمه اللي غادي يعطي. اذا القيمه اللي غادي يعطي لها عطى لي 4.5 فولت. اذا هاد 4.5 فولت شنو هي؟ ولا جيت جمعت هادو 1.3 بلس 1.3 تيغال 3 plus 1,5 plus 1,5 est égal à 3 plus 1,5 est égal à 4,5. Donc U est égal à U1 plus U2 plus U3. يعني في le pile numéro 1, pile 2, pile 3. غادي نجمعهم. À la conclusion, si des piles sont montées en série, leur tension s'ajoutant, donc U est égal à U1 plus U2 plus U3. Dans une association des piles en série, on prend soin de bien mettre en contact la borne positive avec la borne de pile avec la borne négative de la suivante. Donc خص يكون هنا ولا كان هذا البلوس خص يمشي يتلصق لي مع الموا. دونك هذا البلوس هنايا غادي نجيب له واحد الخيط نلصقو هنايا مع الموا، وهذا عاوتاني هذا البلوس غادي يجي ها هو جاي من هنا غادي يمشي يتلصق مع الموا بحال على هذا الشكل. اذا عندي هنايا هو عندي هنا بلوس لاصق مع الموا، بلوس مع الموا، هنايا البلوس وهنا غادي يكون الموا الجهه اخرى. اذا كنمشيو في هذا الترتيب. ولا خديت هاد يعني هاد لو بيل اللي عندي هنا ديال 1.5 فولت، هادو بثلاثة كيعطيو لي وحدة على هاد الشكل اللي هي فيها 4.5 فولت. اذا المجموع ديال هادو راه هما هادو. هادي راه الا فتحتها في الداخل غادي الجبر دايره بحال هكا. الوغ بالنسبه هذا هو الدرس ديال اليوم ان شاء الله، نتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوه. لو اي تساؤل طرحوه عليا وان شاء الله